Okay, so قررنا ان 4 ايام مو كافيه، فسويناهم 6 ايام. Yes. لا، يعني زيادة فوقهم، okay، فراح يصيرون 10 ايام امستردام. حرام جيت لهني يعني، ف thank you على النجم، راح تغطي بدالي، وهذه كلمة موثقة عشان لا تقول ان انت ما راح تسوي هذا الشيء. بس المشكلة هي شنو؟ ان هذا الفندق full، فلازم نروح فندق ثاني، فالى الفندق الثاني. Father of علي، شنو قاعد تسوي؟ قاعد اشوف فيديوهات. شفت لي مرة يقول شعر، بس هو كويتي بس يقول شعر بالانجليزي، راح اطرش لك اياه. Anyway، احنا الحين بطريقنا الى الفندق الثاني، لان لسبب ما نسبة الناس اللي ساكنة في امستردام خلال هالفترة هي 97%، وهذا شيء وايد عالي. بس لقينا فندق، والفندق هو واحد من الفنادق اللي قعدنا فيهم من قبل، وفندق ممتاز للأمانة. وايد ناس قالوا لي ليش لما تصور الاماكن ما تقول شنو هي؟ مو مرشد سياحي للامانه، ودي اكون كذي، بس حالي حالكم، يعني مجرد اروح واصور اماكن واشوف شنو ممكن اطلع فيها. فهم نفس الوقت الواحد يبي يستمتع باللحظه. لما اسوي قناتي تكون قناة سياحية 100% راح اسوي هالشيء، بس لما نلقى ناس تدفع حق التذاكر وحق الفنادق ليش لا؟ لكن الحين انا مسافر على حسابي الخاص او حسابي الخاص. So شلون ينادون حمام هولندا؟ بيه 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 بيه. وصلنا الفندق واخيرا. مع كل الفنادق اللي انا وحسين قعدنا فيهم دائما لازم ننقط اخر غرفة، اخر شيء خلى الواحد يتحسف انه قاعد معاهم. حسين 315 سيدة بوجهك المغسلة، وبعدين القنفة. Hello، لا تتجسس علي من هالفتحات، شوفهم. الحمام الأحمر. So طريقة التعامل مع هذه الغرفة كلها تكون عن طريق هذه الشاشة. Do not disturb عشان لا يطقون الباب عليك، يصحونك عشان يرتبون الغرفة. هذه مضبوطة. Okay، حبيت ال USB اللي هني عشان الواحد ما يعور راسه بشيء ثاني. احترم الفندق اللي يحط قنوات وايد، ومن ضمنهم MTV و VH1. شوف عندهم VH 1 مو واحدة. بعدين VH1 Classic. Wet Wet Wet. وبعدين Auf kpolice.tv. Hole، Malibu. على طاري MTV، في مرة قلت لكم ان انا طلعت ب MTV TRL، قناة MTV الامريكيه، مقرهم في نيويورك سيتي. طلعت في برنامج اسمه TRL. TRL هو عبارة عن اقوى 10 اغاني الناس يطلبونهم خلال اليوم، Total Request Live. كانت سنة 2007، كان شكلي وايد غير، وحاولت اربع مرات عشان اطلع بهالبرنامج. خلينا نشوف شوية بس من هذا المقطع اللي موجود بالنت. Let's talk movie here. Zodiac. And it's based on the true story, actually, about a serial killer who haunted the San Francisco Bay Area for a while. And how does your character tie into the whole case? I just wanted to hear you scream like an old lady. That's it. All right. يا جماعة، شوفوا شنو لقيت، مخلوق غريب. Hello. Hello. شنو هذا؟ ايش لابسته؟ ما ادري وين احط الجاكيت. يلا حطها عشان راح يوقفونك هني يصورون وياك. دائما الحل بهالحالة هو هذه الجنطة. شكرا. على الرحب والسعة. Okay، تعرف لما يكون عندك وسيلة تنقل تحبها؟ اتوقع وسيلتي الجديدة راح تكون هذه. بكل بساطة الجوتي المشهور مالهم التقليدي بس على قاري، فالموضوع وايد اريح. عاد من اكفي ولا ما اكفي؟ خلينا نشوف. اتوقع اكفي. شفت هذيلي وما تحملت، قلت لازم اخذهم. هذه امستردام سنترال، اللي هي محطة القطار الأساسية، ومن هنا تقدر تروح أماكن ثانية. على فكرة أمستردام وايد صغيرة، أنا عبالي وايد أكبر، يعني نفس مثلا نيويورك أو لندن أو غيرها، بس هي وايد صغيرة مقارنة بالباقي. تقدر تفرها بيوم واحد تقريبا بريولك. عشان كذا بنطلع نروح مكان ثاني، لأن مكان واحد مو كافي. Let's go. يتكلمون انجليزي بكل شيء، لكن هذه الاشياء عندهم وايد لغتهم فتضيع، لازم نسال. دائما لما ياهل يبكي يخرب على كل شيء في الدنيا، وعيالهم بعد يبكون، مو بس عيالنا. اتوقع اكبر كلب في الدنيا. Çek çabuk. Çektim bir No. sürü. Tamam, çektim. What is Irish? كلب ايرلندي على قولتها. هذا المعنى الحقيقي حق كلمة مستنقع. بالكويت عندنا شيء ينقال الخبيزي، اللي هي زرعة بس أوراقها كبيرة. شوفوا هذه. يقال والعهدة على الراوي أن هذيل كانوا يستخدمونهم عشان يجففون الماي، لأن الماي يهاجمهم بين فترة وفترة. So هذا هو السبب يعني. الجرس من وين؟ أقوى شيء ممكن تجرب إنك تلبسه خشب. Wow، يعني تلبسه شكل ريلك يصير من داخل نفس الجوتي. تسوى صعد فوق ولا ما ادري، خلينا نشوفهم من بعيد. اتوقع انه راح ندش. Sorry for you. شكلي بتكرفس، خلينا نشوف. القانون رقم 1، وانت تصعد لا تطالع تحت ابدا، وهذا عكس اللي قاعد اسويه. هذه الطريقة الصحيحة انك تنزل من الدري. بالمقلوب. Alright، صعدنا فوق عند الطاحونة. أوه. خلينا نكتشف المكان. حسين قاعد يأشر لي، يقول لي شوف تحت. ما راح اشوف تحت. ما ودك تجرب انك تتعلق فيها وتاخذك فوق؟ قدها قدها ابو علي، قدها. شوفني. مو وقتها اشوفك طبعا. Okay، راح احط الكاميرا بالجنطه، لان مو خوش فكره كلش اني امسك الكاميرا وانزل. هالمره اصعب، النزله دائما اصعب من الصعده. هذول شباب كويتيين قابلتهم هني. الاخ من وين عفوا؟ من الكويت. والاخ من وين؟ من السالميه. من السالميه، مبين وايد. يدورون طبيعه، تدرون بعد احنا الطبيعه عندنا وايد حلوه، فهني لقيتهم ضايعين. تبون نردكم البيت ولا؟ اي والله. لا والله؟ اي والله. صدق تبي ترجع حق الحر؟ لا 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 لا. نور، كل عام وانت بخير. تبين عيدية؟ ايه. عندي عيدية حلوة، خل اراويك. وين عيديتك؟ عيديتك هي، شفتي البقرة اللي هناك الكبيرة؟ ايه. Okay، هذه هي عيديتك. What? I miss you. I miss you too. What are you doing? Just watching some videos. Give me a kiss. Mwah. Bye. Don't go. عفوا. Excuse me. ايش رايك بالماسونية؟ لقيت اللي يقدرون يجاوبوني هذيلي، لان هذيلي معروفين انهم تعالوا. تعال انت تطلع بتصوير الماسونية، سالفتك. So وانا قاعد اشتغل على الفيديو لاحظت انه في جوانب ثانية من المدينة هذه امستردام ما غطيتها. السبب يرجع الى شغله واحده، يمكن ان فيها جانب وايد ناس يعرفونه لكن يمكن ما يبون نتحكى فيه، فودكم نتكلم في هذا الموضوع ولا لا؟ اذا اي يا ريت تذكرون بالتعليقات، اذا لا هم تذكرون بالتعليقات.